مين دول؟ دول أصحابي، صورتهم في حفلة الشغل. مين دول؟ دول أصحابي، صورتهم في حفلة الشغل. مين اللي على اليمين في آخر الصورة؟ دي مدام سهير، بتشتغل محاسبة، وجنبها مدام فاطمة السكرتيرة. مين اللي على اليمين في آخر الصورة؟ دي مدام سهير، بتشتغل محاسبة، وجنبها مدام فاطمة السكرتيرة. ومين قدامهم؟ قدامهم أستاذ عادل ومراته، هو محامي في الشركة. ومين قدامهم؟ قدامهم أستاذ عادل ومراته، هو محامي في الشركة. ومين الأولاد دول؟ دول أولاد أستاذ حسام مدير الشركة، وجنبه على اليمين مدام حسنية مديرة الحسابات. ومين الأولاد دول؟ دول أولاد أستاذ حسام مدير الشركة، وجنبه على اليمين مدام حسنية مديرة الحسابات. ووراهم مين؟ وراهم المهندس سامي ومراته، هو بيشتغل مهندس كمبيوتر في الشركة. ووراهم مين؟ وراهم المهندس سامي ومراته، هو بيشتغل مهندس كمبيوتر في الشركة. وفين دكتور فؤاد؟ دكتور فؤاد قصاد مراته مدام عايدة ورا الترابيزة. وفين دكتور فؤاد؟ دكتور فؤاد قصاد مراته مدام عايدة ورا الترابيزة. ده مفتاح، دول مفاتيح. ده مفتاح، دول مفاتيح. فين المفاتيح؟ المفاتيح قدام الشنطة. قدام يعني قصاد. فين المفاتيح؟ المفاتيح قدام الشنطة. قدام يعني قصاد. ورا، ورا. جنب، جنب. تحت، تحت. فوق أو على، فوق أو على. جوه، جوه. المفاتيح على يمين الشنطة. المفاتيح على اليمين. المفاتيح على يمين الشنطة. المفاتيح على اليمين. المفاتيح على شمال الشنطة. المفاتيح على الشمال. المفاتيح على شمال الشنطة. المفاتيح على الشمال. المفاتيح بعيدة عن الشنطة. المفاتيح بعيدة عن الشنطة. المفاتيح قريبة من الشنطة. المفاتيح قريبة من الشنطة. ده التلفزيون. فين الشنطة؟ الشنطة قدام التلفزيون؟ أيوة، الشنطة قدامه. ده التلفزيون. فين الشنطة؟ الشنطة قدام التلفزيون؟ أيوة، الشنطة قدامه. فين الكتاب؟ الكتاب تحت القاموس؟ أيوة، الكتاب تحته. فين الكتاب؟ الكتاب تحت القاموس؟ أيوة، الكتاب تحته. فين الجورنال؟ الجورنال جنب المحفظة؟ أيوة، الجورنال جنبها.
فين الجورنال؟ الجورنال جنب المحفظة؟ أيوة، الجورنال جنبها. عندكوا وظيفة محاسبة صح؟ أيوة مظبوط، وظيفة محاسبة. الوظيفة في مكتب المعادي. عندكوا وظيفة محاسبة صح؟ أيوة مظبوط، وظيفة محاسبة. الوظيفة في مكتب المعادي. مكتب المعادي؟ ده بعيد قوي عن البيت. طيب كم ساعة في اليوم؟ 9 ساعات في اليوم، من 9 ل6. وحضرتك عندك لغات إيه؟ مكتب المعادي؟ ده بعيد قوي عن البيت. طيب كم ساعة في اليوم؟ 9 ساعات في اليوم، من 9 ل6. وحضرتك عندك لغات إيه؟ إنجليزي وفرنساوي. وعندك عربية وكمبيوتر؟ إنجليزي وفرنساوي. وعندك عربية وكمبيوتر؟ أيوة، عندي عربية وعندي كمبيوتر. لكن المرتب كام؟ المرتب حوالي 1200 جنيه في الشهر. أيوة، عندي عربية وعندي كمبيوتر. لكن المرتب كام؟ المرتب حوالي 1200 جنيه في الشهر. 1200 جنيه بس؟ ياه، ده مرتب صغير قوي. أنا آسف، هو ده المرتب وهي دي الوظيفة. 1200 جنيه بس؟ ياه، ده مرتب صغير قوي. أنا آسف، هو ده المرتب وهي دي الوظيفة. 100 كتاب، 100 جنيه، 100 ست، 200 كتاب، 200 جنيه، 200 ست. 300 كتاب، 300 جنيه، 300 ست. 400 كتاب. 500 كتاب. 600 كتاب. 700 كتاب. 800 كتاب. 900 كتاب. 1000 جنيه، 2000 جنيه، 3000 جنيه، 4000 جنيه، 5000 جنيه، 6000 جنيه، 7000 جنيه، 8000 جنيه، 9000 جنيه، 10000 جنيه، 11000 جنيه، 12000 جنيه، 100000 جنيه، 200000 جنيه، 300000 جنيه، 900000 جنيه.